السلام عليكم، معكم DZ Gamer في un autre gameplay في Xbox 360 في واحد ال jeu من اللي نبغيهم بزاف، اللي هو Need for Speed Most Wanted sur oh shit sur Xbox 360. Bon، هذا le jeu هذا متميز باللي هو ال meilleur كاع، وحاجه اللي مليحة فيه هي انك راك تدور في la ville. الا كان لقيت كاش l'auto هكا هدرك على Y، اي c'est bon، راك تسوق فيها. OK، donc حاجة مليحة هذه كانت سابقه من نوعها. Voilà، رانا في السوبارو دروك، سوبارو هذه XS Impreza. هو chaque voiture عندها الاخرى تاعها، عندها كيفاش نقول، عندها what is this the word for fuck's sake، عندها ال races تاعها. Donc هذه حاجة مليحه، زعما ما كاش تكرار تاع السباقات وكل شيء، و toujours نفس الحاجة اللي عودتنا عليها Need for Speed Most Wanted، Need for Speed فايده كاع، اللي هي تاجوتين. Oh God، Porsche هين هي، لقينا بورش. واش من بورش هذه؟ هذه بورش قديمة شوي، 911 mais قديمه. ايوه، 911 توربو 3.0. وفيها la police وفيها ال Most Wanted level وفيها ثاني ال Blacklist. هذيك شايف Blacklist هذه ماشي كيما اللي قبل. وفيها nitro ثاني تاع les voitures، ماشي كيما Rivals. Est-ce que فيها ولا مانيش عاقل؟ معليش. Bon، je pense كاين البنتلي هنا. هي finally a German car. ايه، وكاينه حاجة اللي هاك نوريها لكم، واللي هي في الخريطة هكا، راك في ال map وتشوف هذيك ال we are in the opposite direction. في les caméras ما فيش دائما باش نشوف. كاين à part deux types تاع الكاميرا، كاين type ايوه، كي تفوت على هذاك المفتاح la couleur تتبدل تاع ال voiture تاعك. Wow، I mean check this car. هذه ال Ariel، هذه نجربوها، هذه مديوره غير لل races، mais ثاني دور في la ville normal عادي. شيا كاينه حاجة اللي ريماركيتها في هذه ال voiture هذه، اللي هي l'auto تروح على جهة اليمنى بزاف، وحدها تزلج على جهة اليمنى، je sais pas the fuck. Normalement هذا يطير على حسب ال logique تاع le jeu، ال poteau يطير، mais ما بغاش يطير. Bon، خاصني الاودي. ايوه، كاين حتى ال Evoque، ايوا باش au moins تكون عندنا نظره على le jeu. كاين كاع كاين à part كاين المرسيدس je pense. ها هي ال Evoque ب les jantes تاعها، même بال light تاعها. Graphisme في le jeu كان روعه vraiment، زعما كان سابق لعصره déjà، ماشي graphisme كاع تاع 2012. Le jeu خرج 2012، معناتها 3 ans. كان graphisme كان روعه vraiment، و même ال conduite مليحة متعاون وكل شيء. وشيء ثاني الحاجة اللي ايوه، لقينا ماكلارن، ماكلارن ايوه نيشان، هذه الماكلارن P1، P1، ايه P1 هذه، the McLaren P1. Can we drive it؟ لازمك تروح لل store. علاش؟ We can drive the car. Oh whatever. كاين ال time في le jeu يتبدل، وكاين jamais شفت Land Rover بهذا couleur، زعما كاينه. Oh، I think I saw a car. There's a car. Is that a car? باش تروح للسباق تروح بالخف، دير هكا races، c'est bon، في الاخرى في السباق هكا. Donc ما فهمتش علاش ما بغاش يعطوني هذيك ال voiture هذيك، pourtant شابه. Même تاني قبيلة شفت ال Audi S3. Le jeu كملته كاع، mais عاودته parce que ايوه، and we got cops, got cops, got pigs. 5-0، run bitch run. ايوه، ooh، a cop, a cop, a cop. Shit, is that a cop؟ علاه ما راحلاش؟ انا كون نظم في كاش l'auto دروك غادي يجيني هو، ما يحشمش. تحشمش. والحاجة اللي قلت لكم اللي عودتنا عليها Need for Speed هي ال musique. كاين des chansons ملاح في ان شاء الله هكا تحميسيه في ال jeu، حاجة مليحه. Graphisme مليح، ما معقد ما والو، يتمشى normal le jeu عادي مليحه. يعطيهم الصحة على هاد le jeu هذا، ما كاش كاع الوطن منه. ال conduite تاني مليحه. خصني الاخرى، خصني مرسيدس ما عرفت وين راهي، كانت كاينه، كانوا عندي كاع. ايوه I think I saw a car. اه well فين كنت بال Dodge SRT ثاني، انا غير بال Evoque اللي ولات ال symbole، اللي ولات كيما ال symbole ولات في السوق الجزائرية. ما هي خصني هي ال BMW يا الاخرى. Attends، je pense منها، je pense. لا ماشي هنا، كاين ال BMW M3 mais ما على باليش وين راحت. جاية شابة، design تاعها شباب. ايوه voilà هي. المهم خلينا نسوق. ما حش نجرب كاش race، غير راني نشوف ال conduite، راني نجرب في ال jeu parce que لازم ما لعبتهاش. كنت بين c'est voiture allemande. Bon كي دير هكا change car تحوس على الوطن اللي déjà شفتهم كيما الاودي، كاين ال Audi R8 Spider. Jump to car ولا set destination، نروحوا لها direct. ايوا هذه ال R8 Spider في اودي. ايوا شوف كي شابه، والله غير شابه بزاف. جاية هات، جاية اخرى، كيفاش يقولوها en anglais؟ Oh shit ما بانتش كنت ظلمة. ايوه راتو خلينا ما خرجوش منها، ما ندوش نخرجو. هيا هيا دوري. Voilà انا خرجنا. Wow How fast can this car goes؟ نسيو نشوفو la vitesse كيفاش غادي توصل. هادو ال side missions هادو تاع ال jeu، شغل هكا تدخل فيه هادوك الاخرين، هادوك les plaques هكا تضربهم كلشي. هاي كاين عدد محدد تاعهم، ما على باليش ما يعطوك والو، هي يعطوك واحد speed point، ولا كي تكراشيهم يعطوك يعطوك هكا ال customization تاع les voitures. ايوا ال Ford GT normalement دار غير في هاد الجوايه parce que جاي هكا قزوق. ايوا that beauty the Camaro SS. La conduite في الليل تولي صعيبة بزاف، c'est pour cela في le jeu ما دايرينش race بزاف تاع الليل. Oh God she's beautiful. Bon غادي نجيبها تحت ال light هكا. ايوا نشوفوها، هذه ال ZL1. شوف شوف that design، كلشي مليح في le jeu هذا. Mais ما لقيتش المرسيدس، خصني المرسيدس parce que نبغيها بزاف، mais ما لقيتش. Oh that McLaren. لا هذه مش ماكلارن، هذه واحد ماروس ولا ميرو، ما بيش نسيت اسم la marque تاعها. Move bitch get out the way. Oh we got cops. واحدة ثانية من my favorite cars هي اللامبورغيني P600 normalement، لا je pense LP ولا je sais pas. Oh it's just the Gallardo. هكا هذه Gallardo. هذه اللي ساقها كيسموه، ولا هذاك ساق ال Aventador normalement. جيزن ستيثم في الاخر في Transporter 2. ماشي فتنا على voiture، je pense فتنا على واحد l'auto. Wow شغل هو كان يسوق هكا shit. Fuck no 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 no. Bon كي تفوت على هادو مفاتيح يريبارو لك l'auto ويزيدو ثاني يعطوك يعمرو لك ال nitro كاع ويزيدو يبدلو لك la couleur. Oh shit. ايوا لقينا كاديلاك، هذه كاديلاك، هذه ما فهمتش شنو ال marque هذه. نركبو صاي. جاكوار. جاكوار برك. Voilà, the Jaguar XKR. Bon, je pense خاصني الفورد انا، خاصني الفورد. فورد معك وين راهي؟ كاينه فورد ثاني منها. ايوه هذه فورد GT، لا فورد فوكس، هذه RS. ايوه كاين كاع les voitures كاع، شحال من manufacture، بالك واحد 52 شركة داروها في le jeu هذا. اودي، BMW، بنتلي، فورد، لاند روفر، شيفرولي. Attends, bon شوفوا، je pense كورفيت، هاي كورفيت ZR 1. لا هذه ال C7 ولا زاد، normalement C7 وقيلا، كورفيت C7. انا نضل كنت نيشان ZR 1. هو كي تتمشى في الطريق، كي تجي هنايا، تجي par exemple عند الضوء ولا تضوى الحالة هكا، par exemple تشوفوا كيفاش ولات. ايوه، شوف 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 les jantes وكلشي شباب، تقدر تشوف هكا بال levier وكلشي دوخوكم. Voilà، هيا روح تشوف، let's beat the shit out of this car. نسيو بالك الناس، نسيو we survive. ايوا c'est bon, c'est bon. Oh shit, wow, easy easy. شغل راني driving في ال opposite direction and we crashed. Bon, j'espère que هذا ال gameplay تاع Need for Speed Most Wanted عجبكم. بالك راح نزيدو d'autres gameplay اذا لقينا المرسيدس هذيك. Je sais pas وينها، وقيلا ال S 63، وكاين الاودي ثاني، الاودي RS 3. كاين le type multiplayer في le jeu شوية صامت، ماشي حاجه كاع، mais معليش quand même. ال damages في ال cars ما يتبدلوش بزاف، يقعد شغل l'auto ما تاثرش عليها بزاف كاش crash ولا. Wow, I really know how to drive in the opposite way, although I crashed the fucking car twice. Oh shit. Normalement في هذه منطقيا نكون مات، mais على حسب ال logique تاع le jeu تنجم تلي marche arrière تكمل le jeu، حاجة مليحه، the gaming logic. ايوه ماني نعرف نسوق في الجهة كيما هكا، جهة l'auto. اي اي اي، هكا تخيلوها في سباق كيفاش تولي le jeu وكيفاش غادي تولي تكره من le jeu، parce que كاين واحد السباقات اللي شوية صعاب بزاف، ماشي غير شويه، صعاب صعاب صح، اللي تحصل فيهم des fois قادر حتى ت éviter هم كاع، skipper هم. You can skip races. ايه صح، تنجم تراطي سباقات ولا إيه. وكاين des radars في الطريق. ايوا هذوك des radars يحسبوا لك la vitesse maximale ويزيدوها لك في ال score. تحقا هذا كنا ندورو نعاودو نولو له. The fuck، ايه l'auto هذه كارثة على بالكم، شغل ما contrôle فيها عيان. Bon ندورو نعاودو نولو لهذيك ال. Let's beat the shit out of this car. كاين حتى الفايبر، دوج فايبر. Drifting في le jeu. هاوليك هذا normalement radar، هاوليك كيما هكا حكمنا رادار ب 136 mile per hour، مليحه. Bon راح نكملوا ال gameplay هنايا، donc j'espère que هذا الفيديو عجبكم، وستناونا في ال next gameplay ان شاء الله. Merci beaucoup، السلام عليكم.